أكثر سماعة مبيعاً لسنة 2024 الهواوي فريبوت 6i. دائماً ما تكون هواوي تحتل صدارة المبيعات في سوق السماعات الوايرلس، وذلك لعدة أسباب: سعر أقل، وتصميم أنيق وجذاب، وصوت نقي، ومميزات حصرية ليست موجودة لدى المنافسين. هواوي فريبوت 6i تأتي مقاومة للماء والغبار بمعيار حماية IP54. السماعات تأتي بأربع محركات ديناميكية بمقاس 11 ملم، وهي تدعم ترددات من 14 هرتز إلى 40 كيلو هرتز، وهذا يعني صوت نقي وجهير قوي وبيس مضبوط. وهي تدعم تقنية الصوت عالي الدقة هايرز أوديو، ومع نظام قوي مكون من 6 ميكروفونات، 3 مايكات في كل سماعة. السماعة تدعم ميزة عزل الضجيج بإصدارها الثالث Active Noise Cancellation 3.0، وهناك 3 أنماط لعزل الضجيج، بالإضافة إلى دعمها بلوتوث إصدار 5.3 مع إمكانية اتصال مزدوج واقتران جهازين في نفس الوقت. ويتم ربط السماعة بالهاتف من خلال تطبيق هواوي AI، وهي متوافقة مع كل من نظامي Harmony OS وأندرويد وiOS. وبالنسبة للتحكم بالسماعة، السماعة تدعم الإيماءات اللمسية، الضغطة المطولة لتشغيل ميزة عزل الضجيج أو إيقافها، السحب لأعلى وأسفل لرفع وخفض الصوت، والنقر المزدوج لتشغيل وإيقاف الموسيقى والرد على المكالمات، والنقر 3 مرات لتغيير المسار التالي. أما عن سعة البطارية فهي تبلغ 55 ملي أمبير في كل سماعة، وتبلغ سعة بطارية علبة الشحن 510 ملي أمبير. السماعة تشحن سلكيا بواسطة كيبل تايب سي خلال مدة 40 دقيقة وحوالي ساعة لعلبة الشحن. ويصل عمر بطارية السماعة بدون علبة الشحن إلى 8 ساعات عند إيقاف ميزة عزل الضجيج، و5 ساعات عند تشغيله. ومع استخدام علبة الشحن وإيقاف ميزة عزل الضجيج تصل المدة إلى 35 ساعة، ومع تشغيل ميزة عزل الضجيج يصل عمر البطارية إلى 20 ساعة. وبالنسبة للألوان والسعر، السماعة تتوفر ب3 خيارات من الألوان، هما اللون البنفسجي واللون الأسود واللون الأبيض، وبسعر $105 أمريكي تقريبا. وفي الختام، لايك وشير لدعمنا، وفعلوا جرس التنبيهات ليوصلك كل جديد على القناة. نلقاكم في الفيديو القادم.